Chers élèves, bonjour. الحصة اليوم غنديرو فيها التصحيح ديال التمارين في التربية الموسيقية اللي كنت استفدت لكم بار انترنت، وغنديرو فيها واحد التمرين في القراءة ديال السولفيج. دونك كنت عطيتكم في لاباج PDF التمرين كيقول اربط بسهم عندنا مفتاح صول، المدرج الموسيقي، السلم الموسيقي، يتكون من 5 أسطر و4 فسح. يكتب فوق السطر الثاني من السلم الموسيقي، يتكون من 7 درجات. عندنا مفتاح صول، نقول كنا درنا هكا. دونك مفتاح صول يتكون من 5 أسطر لا، يكتب فوق السطر الثاني من السلم الموسيقي، صح. دونك عندنا مفتاح صول يكتب فوق السطر الثاني. دونك فوالا. عندنا المدرج الموسيقي يتكون من 5 أسطر و4 فسح، يتكون من 7 درجات. نعم، فالمدرج الموسيقي كنا قلنا هو الذي يتكون من 5 أسطر و4 فسح. 2 3 4 5. دونك هادو 5 وهادو هما الفسح 4 فسح. دونك هو جواب الأول. دونك تيبقى لنا السلم الموسيقي يتكون من 7 درجات. 7 درجات هما دو ري مي فا صول لا سي اي دو. فوالا. دونك هذا بالنسبة للتمرين الأول. سؤال 2، اعطي تعريف للموسيقى وبعض الأمثلة. دونك قلنا سابقا الموسيقى هي كل صوت جميل تسمعه الأذن وترتاح له، سواء كان هذا الصوت بشري أي من الإنسان أو الطيور أو من أحد الآلات الموسيقية. بعض الأمثلة يمكن نقول فصوت صوت الكمان، صوت العود، آلة الكمان أو آلة العود، صوت العصافير. هادو كاملين أمثلة على الموسيقى. دونك الجواب بالنسبة راه سهل. عندنا التمرين 3، كم تساوي المستديرة من سوداء؟ دونك كنا درنا ديجا واحد في آخر حصة. في آخر حصة كنا درنا أشكال العلامات الموسيقية. دونك هاد العلامات الموسيقية اللي كنا قلنا كاينة المستديرة، البيضاء، السوداء، ذات السن، ذات السنين. ودرنا هاد الشيما اللي كتعطينا كم تساوي من كل وحدة. دونك عندنا المستديرة تتساوي 2 ديال البيضاء، بيضاء تتساوي 2 ديال السوداء، السوداء تتساوي 2 من ذات السن، ذات السن تساوي 2 من ذات السنين. دونك عندنا كم تساوي المستديرة من سوداء، فهو المستديرة عندنا دونك عندنا هي هادي المستديرة كتعطينا 2 ديال البيضاء. مازال ما وصلنا للسوداء، وهاد البيضاء كتعطينا 2 ديال السوداء. دونك عندي هادي كتعطيني 2 د السوداء وهادي كتعطيني 2 د السوداء. إذن المستديرة تساوي 4 ديال السوداء. كتعطيني 1 2 3 و 4. عندنا السؤال الثاني، كم تساوي السوداء من ذات السن؟ دونك نديرو عاوتاني الشمع. السوداء شحال تتعطيني؟ 2. دونك عندي سوداء تساوي
جوج ديال ذات السين. ان دو. السؤال الثالث، كم تساوي السوداء من ذات السنين؟ دونك غنديرو عاوتاني الشيما، دونك هادي الأولى هادي الثانية، نديرو عاوتاني الشيما. السوداء كتعطينا ذات السين، ذات السين كتعطينا ذات السنين. نو. دونك شحال تعطينا؟ 1 2 3 4. دونك السوداء تساوي 4 من ذات السنين. دونك هادو هما التمارين ديالنا ساهلين، ويمكن لكم كاين عندنا بزاف ديال الامثله اللي يمكننا نديروهم. مثلا يمكن نقولوا كم تساوي، مثلا كم تساوي البيضاء من دوبل كروش ذات السنين، ذات السنين هكا. دونك غنديرو في الشيما عاديه، نديرو بيضاء ونهبطو مع الشيما ديالنا. دونك البيضاء عندنا كتعطينا جوج ديال السوداء، السوداء كتعطينا جوج ديال لي كروش، كروش كتعطينا جوج ديال دوبل كروش. إذن عندنا بيضاء تساوي 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك عندنا البيضاء تساوي، البيضاء تساوي 8 ديال لي دوبل كروش ديال ذات السنين. البيضاء عندنا كتعطينا جوج لي نوار، السوداء كتعطينا ذات السين، جوج ديال ذات السين 1 2. كل ذات السين كتعطينا جوج لي كروش لي دوبل كروش. دونك عندي دوبل كروش دوبل كروش دوبل كروش دوبل كروش، هما 8 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك كتعطينا 8 ديال ذات السنين، انسي دو سويت. دونك كنا نديرو عاوتاني، كنا نديرو المستديرة. المستديرة كم تساوي، كم تساوي المستديرة من ذات السنين؟ سهلة، فهي عندنا المستديرة إلا درناها مثلا هنا الفوق كتعطينا جوج ديال البيضاء، هاد البيضاء مع هاد البيضاء. دونك حنايا اصلا جاوبنا على السؤال الاول، لان ديال البيضاء تساوي 8 ديال ذات السنين. دونك عندي جوج البيضاء، دونك هادي فواش دو، دونك كتكون 8 زائد 8 هي 16. دونك تساوي 16 ذات السنين هي دوبل كروش. كنتمنى تكونوا فهمتيو الدرس جيدا، ومع التمارين كنزيدو نفهموهم. دونك الان غنمروا لواحد التمرين وهو ديال القراءة، قراءة ديال لي نوت، فهو سهل، نحاولوا نفهموه. دونك كي تشوفوا هذه سي اون بارتيسيون اللي فيها العلامات الموسيقية. دونك فوالا، دونك غنحاولوا نقراوهم. دونك كي تشوف هذه عندنا في السطر الثاني صول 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 صول. السطر الأول مي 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 صول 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 مي مي. دونك هادو عندنا في صول اي مي. هادو عندنا في دي نوار.
دونك دي نوار شنو قلنا عندنا شحال فيهم ديال الازمنه؟ عندنا فيهم زمن واحد. دونك عندي سوداء فيها زمن واحد. دونك كي هنقراها هكا: صول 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 مي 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 صول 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 مي مي. زمن واحد. دوزو السطر الثاني، عندنا بيضاء نفس الشيء: مي مي صول صول مي مي صول. مي مي صول صول مي مي صول. علاش درناها؟ حيت عندنا البيضاء فيها جوج ديال الازمنه. هنا عندنا السوداء والبيضاء، نحاولوا نقراو. عندنا السوداء عندها زمن والبيضاء عندها جوج الازمنه: صول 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 مي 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 فا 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 مي مي. هذا مثال ديال السوداء والبيضاء. شوفوا دونك هادو اللي عندنا في دابا. دونك ندوزو للسطر 11. صول صول فا فا مي مي فا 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 مي فا صول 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 فا فا مي مي فا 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 صول فا مي. دونك هذا هو الجواب ديال التمرين ديالنا. دونك ما صعبش بزاف. دونك عندنا النوار فيها ان طون، لا بلونش فيها جوج لي طون. دونك علاش انا كندير هكا؟ باش نحسبوا الزمن. دونك انت تكون عندي زمن واحد تندير دقه واحده: 1 2 3. تكون عندي بلونش 1 2 1 2. نوار 1 1 1. كنتمنى تكونوا فهمتيو الدرس وليكزارسيس فهمتيوه. انا نخلي لكم هذا التمرين مع المرفقات في لا فيديو. اي حاجه ما فهمتيوهاش ولا ما عندكم شي تساؤل فيها، خليو لي دي كومونتير ولا باغ ميساج. السلام عليكم.